السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم راح ندير لكم شوربة بالفريك. نحتاجو حبيبة بصلة، حبيبة طماطيش، ثوم، هذا فريك، نحتاجو كرافس، نحتاجو توابل، نحتاجو طرف تاع دجاج، وبطبيعة الحال الزيت وشوية مارغرين باش نقليو بها. نبداو على بركة الله. نحطو الزيت تاعنا، ونحطو الزبدة ولا la margarine، ونحطو الطرف تاع الدجاج تاعنا. هاوليك الدجاج راهو يتقلى، نضيفو عليه الملح، نزيدو نضيفو هنايا البصل، كذلك التوابل، كذلك الكرافس، ونخلوهم يتقلاو شوية، ومن بعد نزيدو لهم طماطم مصبره. هنا نزيدو الطماطم المصبره، واللي تحب تزيد الهريسه تزيدها البنات، انا ما نديرش الهريسه في ماكلتي. كيما تشوفوا هنا راهو تتقلى الطماطم المصبره، نزيدو غير قطرة برك مع هكا، خليوها تتقلى واحد 5 دقائق، ومن بعد نمرقو بالماء السخون. وباش تجيك الماكلة بنينه لازم تمرقي على نار هادية، والماء تمرقي بالماء سخون، ما تمرقيش بالماء بارد. هاي حباباتي مرقتو، نستناه غير يهز الغليه، ومن بعد نضيفولو الفريك. هاوليك الفريك، دركا نرميو الفريك، ساعة ساعة نطلو عليه ونحركوه. راح يدينا واحد نص ساعة هكاك باش يطيب على قانيه كما نقولوا. وهنا قشرت البطاطا راح نحطها طيب باش ندير بها شوية بوراك. ما ننساوش كي نقولوا الشوربة لازم البوراك.